مؤسس مركز السموم في خبر غريب جدا قال لك ان عصير القصب ممكن ان هو يكون فيه سم لا قدر الله. السبب ان بيقول ان بعض المحلات بتنظف العود قبل ما تعصره، واكتشفت ان ده حاجة غلط، انا كنت فاكرها حاجة عادية. والسبب التاني وهو الاخطر ان في فيران بتخش في محلات القصب دي وبتقرقض العود بتاع القصب، بل احيانا بتخش في العصارة بتاعة القصب نفسها، وبيقول لك ممكن ان هي والعصارة شغالة ما تعرفش تخرج فتتعصر كمان مع عصير القصب. وكل ده ما شاء الله اصحاب المحلات نايمين على ودانهم. انا الحقيقة الخبر ده مش حاسه قوي، مش داخل دماغي، ولكن لما شفته قلت برضو انقله لكم لعل وعسى يبقى فعلا الخبر ده صحيح، وكلنا ناخد بالنا من نفسنا ومن اطفالنا، لان كلنا بنحب عصير القصب وكلنا بنشربه، وكلنا كمان بنشربه لاطفالنا. فخلي بالكم من المحلات اللي بتشربوا منها عصير القصب.